la piscine, c'est quelque chose qui est magnifique. Imaginez. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. بالنسبة للناس اللي كيعرفوني واللي ما كيعرفونيش، je vais faire une petite présentation. معكم سارة العايش من مدينة مراكش. عندي شركة عقارية اللي هي agence immobilière. قررت باش نبدا ندير لكم une petite émission qui s'appelle Zoom sur l'immobilier à Marrakech avec Sarah العايش. غادي نبدا نوريكم les biens immobiliers، غادي ندير لكم des visites à la ville de Marrakech، غنوريكم les villas, les palais, les appartements، وما غاديش نوقفوا غير في هذا الحد، غنوريكم aussi d'autres biens ولا d'autres hôtels. où je remercie infiniment la maison Manisoto اللي تاقوا فيا واللي عطاوني leur véhicule باش نديرو بيهم هاد l'expérience. La première visite غادي نديروها بune Jeep Wrangler Sahara couleur bleu magnifique. Je vais vous montrer tout à l'heure من l'extérieur. ودابا غادي نمشيو نشوفوا une villa في واحد لو كومبلكس اللي هو على باز اوتيل غولفيك فيه دي فيلا دو تري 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 هوت ستاندين. غنديروا لهم لا فيزيت دابا، يلا معنا. الوغ هذه هي الدخله ديال لوطيل اللي قلت لكم عليه. هو كاين في كيلومتر 15 تقريبا على مراكش ولا شويه اقل. سي اون اونطري تري سامباتيك بيان ايربوري. هذا هما الزيتونات ديال مراكش باش معروفين حنايا والنخل. هذا سي بارمي لي بالميي دو مراكش. كاينين لي واشنطونيا ولكن هادو سي البالميي دو مراكش اللي معروفين بهم. سي اون بو فيغ غنزوم عليهم باش يشوفوهم الناس. فوالا الوغ غادي نبقاو غاديين دابا حتى نوصلوا لا فيلا ونوريكم لونطري ديالها. الوغ وصلنا دابا لا فيلا اللي قلنا غادي نديرو لها لا فيزيت. غادي تدخلوا معايا باش نديرو دوره فيها الداخل من هاد الجهه. يلا معنا. الوغ بدينا دابا حنا دخلنا لا فيلا. غادي نسمي لكم هاد لا فيلا الفيلا بودا، غادي تفهموا علاش. الوغ هاد لا فيلا كما قلت لكم ديجا سي اون فيلا دون استيماسيون ان بو بري 2 مليون دورو تقريبا، يعني مليون ديال الاورو. غادي تفهموا علاش غادي تشوفوها. الارض ديالها الي سور 2700 متر، يعني 2700 متر تقريبا، واللي مبني فيها ارضي، يعني سي اون فيلا بلان بيي دو 400 متر. دخلوا تشوفوا. الوغ باش غادي نبداو بلو صالون من هاد الجهه. الوغ كما قلت لكم بحال هاد لو جونغ دو فيلا كيكون فيهم دي ماتيريو نوبل باش مقادين، تيكونوا فيهم بزاف ديال الفراش حتى هو دو كاليتي. وهذه هي الفرصه باش نبين لكم حتى الانواع ديال الفراش اللي كيستعملوا الناس. ممكن تستعملوا فراش غالي وممكن تستعملوا فراش رخيص، ولكن ابخي تبقى كيسيون دو غو. بحال هاد لا فيلا من بين الاشياء الزوينين بزاف فيها انهم استعملوا واحد لو كوتي ان بو ازياتيك. داكشي علاش استعملوا فيه لي بودا، واستعملوا نوع من الخشب اللي رفيع المستوى. سي دي تري بون ستاندين كومون دي، اللي هو لو نوايي امريكان ولا لو نوايي ماروكان اللي هو شجره القرقاع اللي كنسميوها حنايا. دابا غادي نخرجوا من هنا باش نوريكم ليسباس بيسين وغادي تشوفوا. هذه نورمالمون هي لا بارتي سالا مونجي ولا غرفه المعيشه ولو صالون. كاينه هنايا اون شوميني كما كتشوفوا. هذا لو كوتي بيسين. الوغ كما قلت لكم هاد لا بارتي اللي خلينا هي غرفه المعيشه. هاد لا بارتي هي لا بيسين كوم جي اكسبليكي في البدايه. هي سي اون فيلا بلان بيي، صافي دير الناس بانيينها على نيفو واحد ماشي جوج ديال لو نيفو. هاد لو كوتي هذا سي اون فيلا كوزي، سي اون فيلا اللي ممكن ديروها كوم ريزيدونس سكوندير. وبالنسبه للناس اللي كيبغيو يستغلوا المكان الخارجي ديالهم كاين بحال هاد لا بتيت اسيز. هاد الكليسه هادي دايرينها. لا بيسين اون جينيرال كما شفتوا، حتى النوع ديال لو كارلاج اللي حاطين سي ان كارلاج تري سبيسيال. الا شفتوا دابا ارتداد الشمس فيه عطي ان غوفلي كي مانيفيك. Pour les nuits de Marrakech, il n'y a pas mieux qu'une assise en plein air le soir. هادو هما الجليسات، هذا هو لو شارم ديال مراكش. اون اسيز بحال هكا
وتكون عندكم اون في بحال هكا على لا بيسين. سي كيلكو شوز كي مانيفيك. ايماجيني. غادي نبداو دابا بلا سويت ماستر ولا سكون ابل حنايا لا سويت دو متر. دخلوا معايا. الوغ غيكون عندنا لا شونس اوسي باش نوريكم بزاف ديال الافكار ديال الرونجمون. بالنسبه لبزاف ديال الناس هاد لونطري هادي سي ان بوتي باساج، مي لي بروبريتير ايزون ديسيدي باش يخليوهم دي دريسينغ كيتحلوا هاك. يعني هي دخله او ميم طون فو بروفيتي دو ليسباس. هادي هي لا سويت دو متر كوم فو لو كونستاتي. كاع لي شومبر هنايا كيطلعوا على لا بيسين كما كتشوفوا. يعني عندكم لاكسي لا بيسين او ميم طون من لا بيسين لا شومبر. وكما قلت لا سويت راه باقا شاده هادشي كامل، لو دريسينغ شاد هادشي كامل. الوغ ما غاديش نوريكم كاع لي شومبر، مي جو بريفير كوم نوريكم لا سويت ماستر وغنوريكم لا سال دو بان كو جو تروف سبلونديد. زيدو تشوفوا. سي با بو سا. الوغ لافونتاج ديال هاد لا ميزون انه عندنا دي دوش انترن اي دي دوش اكسترن. وي سا اكزيست. انا غنوريكم كيفاش. الوغ تكونوا داخلين من لا بيسين على بلاص باش تدخلوا لداخل الدوشو. تقدروا تجيو لهنا ودوشو. هنايا دايرين هاد لو ستيل تاع المشربي او ميم طون مخبي اي سي ديزاين. فوالا اي كوم جي دي حنا خرجنا وحنا خرجنا لا بيسين. هادي لا سويت ماستر. دابا غادي نوريكم لو بيرو لي بور موا سي اون بيس دار اوسي. غادي نعطيكم اون ايدي كومون اون بو اميناجي ان بيرو باش يكون ان اسباس اللي نقدروا نجلسوا فيه نخدموا فيه او ميم طون يقدر هو يكون على باز اون شومبر اي فو بوفي لو ترانسفورمي كيما شفتوا في هاد لو كا. فوالا اوسي كاينين دي رونجمون بحال لي شومبر. نورا دابا ما وريتكم لا سويت ماستر و لو بيرو. غادي نخليكم ديروا جوله في الدار باش تعرفوا على كاع الارجاء ديال الدار. وكما قلت لافونتاج انه سي اون فيلا اللي هي على قدم واحد. هذه فيلا ارضيه ولا فيلا بلان بي، يعني غادي تشوفوا كلشي سطح واحد، يعني ماشي فيها ان ايطاج و دو تخوا، سطح واحد فيه هادشي كامل. غادي نخليكم دوروا دوره في الدار باش تشوفوا كاع الارجاء ديالها ونتلاقاو في الكوزينه. خاصو يكون مسك. غادي ندخلكم لواحد لاسباس زوين واللي خاص الواحد يكون مرتاح باش يدخل ليه ويكون زوين باش هو يقدر ينتج فيه ليه ولا كوزين. الوغ هاد لا فيلا الا بارتيان ا دي زيترونجي واللي ا دي اوروبيان اللي عندهم واحد لا توش سبيسيال اللي هو الكافافا. خاص ضروري تكون عندهم في الدار، وهادو تيكون لحفظ الخمور ديالهم. دابا غادي ندخلوا لا كوزين. لا كوزين سي كوم انا جيم لي كوزين تيكونوا ايبوري ان اسباس سوفت بلون. كما كتشوفوا ما كاينش كثر الحوايج، ما كاينش كثر لي زافير، كتكون بلان دو رونجمون. بحال مثلا كيما شفتوا هنايا كاينه لا ماشين لافي لا فيسيل، ما كتبان لكمش، كتبان بحال ان سامبل رونجمون. ميم لا كوزين غادي نوريها لكم، ميم باردون الثلاجه. شكون اللي ممكن يتخيل ان هذه ثلاجه داكور. وهنايا سي توجور دي رونجمون. Alors comme j'ai dit, الكويزين خاصها ديما تكون سوفت تري سباسيوز، فيها الضوء حيت باش ما تكونش هذيك الغمه فاش كتدخل الكوزينه
وكاينه واحد اللقطه جد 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 مهمه كتكون في لي فيلا الكبار اللي هي لا شومبر فخواد كما كتشوفوا. بون دابا لا شومبر فخواد راه مطفيه. نورمالمون لا شومبر فخواد كتكون لحفظ اللحوم، لحفظ الخمور، لحفظ الماكله اللي كتكون خاصها اون تمبيراتور بريسيز. كتسد بحال هكا، عندك تسدو عليا وتخليو لي. كاينه واحد لا توش تري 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 سبيسيال في هاد لا فيلا واللي عجبتني بزاف بزاف بزاف، اللي هي الفران البلدي. بما ان الناس دي زيترونجي ايزون انسيستي باش تكون عندهم فران بلدي كيسخن بالعود، كتحطوا الخبيزه ديالكم هنايا، كتحطوا العويدات ديالكم هنايا وبالصحه والراحه. سي بون. الوغ دابا بعد ما درنا جوله في الفيلا ديالنا غادي نمشيو نديرو جوله في الكالف. هذا هو الجولف ديال رويال بالم. سي ان دي جولف لي بلو كونو هنايا في مراكش، ولا سي ان جولف كي انترناسيونال اللي كيجيو الناس من العالم كامل باش يديروا فيه دي كومبيتيسيون. الزياره ديالنا غادي توقف هنايا، ونتمنى تكون عجباتكم هذه الزياره، وغادي يكونوا بزاف ان شاء الله اللي غادي نديروهم عن قريب. نتمنى نكونوا خفاف على قلبكم، و اتري بيانتو ان شاء الله. باي باي.